ردت يمك. ليش ما جيت تريديتي؟ ليش؟ بعد غير عازمين على الغداء، غير اجوع حتى. هذا بيض المشوش. هذا بيض المشوش. هذا بيض المشوش. هذا بيض البش. شوفي. اي. هذا بعد الجبن مال الهوش طلعي لي. وين الجبن؟ وين حطيتيها؟ العلبة. وينها؟ وين رجعناها؟ وين حطيناها؟ جيبي. ايه جيبي. شو راح ضمتها؟ شو عصبية على الحجية؟ لا اصور، لا اصور الحقيقة. هذا شنو هذا؟ هذا جبن هوش. انا اسوي؟ انا اسوي. هذا جبن هوش. زين احنا بغداد. ليه؟ ليه واسوي قدامك هسه؟ اي. لا شبينا احنا اهل بغداد هم نسوي هذا الجبن. سوي انتم مثلنا. شبينا؟ بالربع ساعة هذه تسوي مثل ابو خصي. شنو هاي؟ اكلي. شبيه؟ لا ما ونمربى مال الفاكهة. هم تسوي؟ ها لعد مربى الفاكهة. لا ذبن مربى فاكهة ذبنانه. ماكو فاكهة تنذب حرام. والله عمي نادرة. اي ما يصير ماما. هاي شنو بيه المربى؟ هاي المربى شنو يعجبك من فاكهة موجودة؟ يعني هاي آلو الاسود. ها؟ آلو. آلو اي. تفاح. مشمش، كشمش، شنو يعجبك؟ حطها بالجدري. والله عمي نادرة. بالجدري. معدله والله. باب الثلاجة. باب الثلاجة. خبز البيوت. اي خبز البيوت. من يخبز لك حجية؟ خبز البيوت. اي. كل مثل شلون حلوة نظيفة. شلون طرشي، ما ودي طرشي. بصراحة مطلعة الغداء. طلعي الطرشي. هاي دير بالك، دير بالك على كيف. اي تعي خلي ست انسجام. ام علي، ام علي. يمه حلوة ما بيها لوري حبيبتي، بس الخزر بالعين صاير لها سوي. الله شاعرة. يلا شنو يعجبك من طرشي؟ بمبر؟ تحبين البمبر؟ شنو البمبر؟ هم ما يعرفون اهل بغداد شنو البمبر، جولي خطار هواي من بغداد يقولون البمبر ما نعرفه. هسه راح تطلع عليك. البمبر شنو؟ ثوم جبل. ما تعرفينه؟ ثوم. خيار. لا ثوم جبل يسمونه اكو. هسه طلع لك اياه وصوره لك. اي خيار. خب الحجية. يعني نسوي الطرشي كوكتيل كل الاشياء هاي. اي اكو بمبر هسه طلع لك اياه. بيسي يعني شنو بيسي؟ بيسي يعني دخلي خاشفتك ليه جوا، نسميها بيس. بعد ليه جوا بعد حبيبي. ليه جوا صاير. ليه جوا من هنا، ليه جوا حيل. طلعي طلعي الخيار، طلعي هاي انت تسوي كل حجية؟ والله العظيم. والله قسم تنقيح ومعدله ومعدله يا بعد عمري. الله يحفظك نورتينا. يجيبوه خلينا نحط. ليش ما تقولي؟ خلي اخذيها، تستاهليها تستاهليها. اكو غيرها، اكو. لا لا هذا تعبك شلون؟ يا بعد قلبي. سمك الا ما شط. ماكو سمك انا ما له. اليوم طبعا احنا اعذرونا ما سوينا السمك لان قلنا خطيه وراهم تجوال ونخاف عليكم تدوخون، فسوينا الشبزي ومطبق الدجاج. وان شاء الله يعجبكم ويا هذا الطرشي. اي طبعا هذا هو الشبزي موجود هنا هسه. فتحي وين الشبزي؟ هذا الشبزي شوفي ست اللحم.